هاي، كيف الجميع؟ مثل ما شايفين هاي كيكة الأحرف أو الأرقام أجت فترة ترند والعالم كتير حبتها ولهلا عم تطلبها. فحبيت أعملكن إياها بطريقة كتير سهلة، وطبعا بكيك مو بكوكيز. قبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا تعملوا لي الاشتراك، تكبسوا زر السبسكرايب تحت الفيديو. وهلأ خلونا نبلش. أنا الكيك اللي خابزته هو كيك فانيلا اسفنجي. موجودة الوصفة على قناتي بكيك اسفنجي، رح احط لكم رابط بصندوق الوصف. خبزتها بصاج 60 ب40. بدي قصة هلأ بشكل حرف ام بالانجليزي. نقلب الصاج على القفا، بعدين بدي اشيل هالطبقة الخفيفة يلي هي نتيجة فرني حامي، فبيلدع شوي، فأنا بدي بشيلها شي بسيط. بس بعدين بدي قص الصاج بالنص وبدي قص الحرف على اساسه. هلا انا بدي احاول ما كتير روح حدر، فبدي استهلك كل الكيك اللي عندي مع شوية زوايد بسيطة. اول شي بنشيل الاطراف مثل ما شايفين الكيك طري وطيب. هذا الكيك كتير اقتصادي، ما فيه غير بيض، طحين وسكر بثلاث مكونات بس، وطبعا بيكنج باودر. هلا اي حرف بدنا اياه ممكن انه نحن نرسمه على ورقة او على كرتون، بعدين بنقص الشكل اللي بدنا اياه. بس انا بعتمد على النظر اكتر. بتخيل الرقم بالابعاد. طبعا المسطرة ما بستغني عنها، لازم تضل معكم حتى تاخدوا الابعاد مزبوطة، ما يروح هدر بالكيك ابدا، او تضطروا انكم تقصوا شي غلط وترجعوا تخبزوا من اول وجديد. فقبل ما تقصوا تأكدوا بالمسطرة القياسات اللي بدكم تقصوها مزبوط. هلا بما انه الشكل حرف ام فهو سهل القص. اول شي بدي قص المثلث اللي من فوق، بعدين بدي قص من تحت شكل الام هيك انا تخيلته. هلا بحدد اول شي الابعاد، او بالمسطرة وين بدي قص المثلث بقص بالنص هيك، بعدين باخده مثلث حتى يطلع متساوي بهالشكل. رح تشوفوا انه الهدر كتير بسيط، يعني هي عبارة عن تقريبا 4 مثلثات رح يطلعوا بهالشكل. هلأ من الطرف الثاني كمان بدي قص المثلثين ليعطيني شكل حرف ام. طبعا هالنوع من الكيك، كيكات الاحرف، فيكن تعملوها كمان بالسابلة. بس انا بفضل بالكيك حتى تتقطع، يعني السابلة هي منظر بالاخير اكتر من انه تتاكل، لان هيك بحس. فبفضل انه تكون بكيك عن انه تكون بعجينة السابلة. ممكن كمان نعملها بكيكة العسل، يعني انا خطر لي مرة اعملها بكيكة العسل وراح اجربها شي يوم. بتوقع كتير طيبة بتطلع. لانه كيكة العسل اصلا بس تاخد الحشوة بتصير طرية، فبتحسوها انه بتتقبل هيك اشكال، وفينا نقصها بالشكل اللي بدنا اياه اكيد. هلا مثل ما شايفين عم بقص حرف الام، بتأكد من القياسات بعدين بقص حتى ما اغلط ابدا بهالشكل. كمان مثل ما قلت لكم فيكم ترسموه على كرتونة وتقصوه اللي بدكم اياه. هلا بعد ما نخلص بدنا نعمل حشوة. الحشوة انا بالنص بدي احشي حشوة كريمة، ومن فوق بدي اخلط الكريمة مع كريمة الزبدة الايطالية. شو الفكرة انه من الكريمة العادية بتعبي هوا، ف حتى لو حطينا لها، هلا انا هون جناش راح تعبي معي شوية هوا، فمنظرها ما كتير راح يطلع حلو على الوش. فانا بفضل على الوش اخلط الكريمة مع شوية كريمة زبدة واعملها، فبتطلع شكلها كتير مرتب. اما بالنص ما في عنا مشكلة، اذا كان في هيك شوية فقاعات ما بيأثر، ما رح تبين اصلا. فمثل ما شايفين هلا انا عم بعمل كريمة الفانيلا. هاي الكريمة موجودة على قناتي كمان، رح احطلكن رابط بصندوق الوصف. عم برجع اعملكن اياها هلا قدامكن. بعمل جناش بعدين بضيفه للكريمة انا وعم بخفق. هلا بدكم تنتبهوا انه انا عم استخدم كريمة نباتي. لو كانت كريمة حيواني ما
كتير يعني تجوروا بالخفق لأنه رح تفرط معكم. فالأفضل إنه تضيفوا الجناش بآخر مرحلة من الكريمة الحيواني حتى ما تفرط. بس الكريمة النباتي ما عندي أي مشكلة، مثل ما شايفين بتطلع رائعة، وأنا بحب استخدمها لأنه محلاية وقوامها ثابت وماسكة وطعمتها أكيد طيبة. الحيواني إلها كتير مشاكل فأنا بغنى عنها، فبستخدم الحيواني بس للأمواس، أما للحشوات أنا بحب استخدم النباتي. هذا السؤال كتير بيسألوني إياه، مشان هيك حبيت جاوبكن عليه ضمن الفيديو. مثل ما شايفين هيك صارت معي الكريمة. هلا هي هيك بتشوفوها كتير ظريفة، بس إذا شوي تركناها برات يعني ما استخدمناها فورا راح تعبي هوا، فالأفضل إنه تشتغلوا فيها فورا. أوكي، هلا أنا مثل ما قلت لكم بدي أحشي فيها، بس الكريمة اللي من فوق بدي أعملها بكريمة الزبدة. طبعا كريمة الزبدة شوي خلطت لها كريم شانتيه كمان مخفوقة حتى تخففها ما تطلع كتير دسمة، بس الزبدة بتعطيني القوام الحلو اللي بدي اياه. هلا هيك مثل ما شايفين استخدمت تيب المدور بيطلع شكله حلو. بنعمله بهالشكل، فينا نحشيها اذا حابين بالنص نحط مثلا فريز، فواكه، اي شي بدكن اياه، او مثلا صوصات. حلاوة هالكيكة سهلة وسريعة، والزينة تبعيتها شو ما حطيته على الوش بيطلع حلو. هلا هون بنطبق الطبقة الثانية من الكيك بهالطريقة وبنسقيها. هذا الكيك بيحتاج تسقاية لأنه كيك اسفنجي، فالأفضل إنه تتسقى، خصوصي إنه الكيك عنا هون مانو مغلف بكريمة من برا، فبده ينشف على الهواء، فالأفضل تنعمل أول شي بنفس اليوم تتقدم، تاني شغلة إنه تتسقى. وإذا كان كيك فيه زيت أو زبدة ما بيحتاج تسقاية مثل الكيك الإسفنجي. هلا مثل ما شايفين كيف أنا هون خالطة كريم شانتيه مع كريمة الزبدة، فما عطيتني فقاعات كتير وشكلها حلو ومرتب. وهيك بنخلصها، بعدين بنزينها بالزينة اللي بدنا اياها. انا بدي جهز فريز بدي غطه بالشوكولا. الشوكولا اللي بدي احط له اياها لازم شوي رخية بزيت حتى تلبسها مزبوط. هلا افرجيكم كيف. طبعا الفريز اللي بدي لته بدي يكون اكيد مغسول ونظيف ومنشف. دوبت انا شوكولا وحطيت لها تقريبا لهالفنجان معلقة زيت او معلقتين زيت وحركتهم. هيك بتصير معي الشوكولا سهلة بالتخطيص. اي شي بدكم تغطسوه لازم تضيفوا للشوكولا زيت حتى تتسهل معكم العملية. لا تخافوا رح تجمد وتخفف حتى قساوة الشوكولا وقت بتاكلوها. يعني لما بتغطسوا الفريز مثلا بشوكولا بس رح تطلع كتير قاسية، فلما بتترخى بزيت بصير قوامها أطيب. هلا هيك أنا عندي شوكولا باللون البينك الفاتح، بدي أعمله بهالشكل. بعد العملية أنا جايبة من السوق مثلا، جايبة عدة أنواع شوكولا. عندي فراشات ويفر. هاي شوكولا جالاكسي جبتها باللون الأبيض، فحبيت إني أعملها هيك خطوط باللون الزهري وباللون الموف أو بنفسجي الفاتح نفس الطريقة. وبعدين عندي قوالب شوكولا مثل ما شايفين بشكل قلب، بدي احط بقلبهم شوكولا. هلا بعد ما صبها بدي احطها بالبراد بعدين شيلها. هلا هاي الشوكولا اللي انا عم بستخدمها شوكولا كومباوند، ما بتحتاج تمبرينج، دغري على التدويب والصب. اما لو شوكولا خام لازم تعملوا لها تمبرينج. انا ما بفضل استخدمها بديكورات الكيك، هيك اسهل لي. هالشوكولا كتير اسهل بالتعامل. هديك الشوكولا بستخدمها بس بصب قوالب الشوكولا اللي بتكون محشية، يعني بدي اعمل قالب شوكولا احشي لازم تكون شوكولا خام اطيب تطلع. هلا بدي اعمل وردات كمان بهالشكل بعجينة السكر. فيكن جيبوا ورد طبيعي او ورد صناعي كمان بتزينوه، بس هيك بتكون اوفر لكم اكيد واسهل.
نعمل عدة وردات كمان. دايما نجهز الزينة تبعيتنا قبل الكيكة، لأنه هون مجهزتن قبل، بس حطيت لكم يعني المقاطع بعد التقطيع الكيك. كله كان جاهز وعلى التزيين. طبعا أنا كمان مجهزة مكرون وحاشيته. طريقة المكرون بتلاقوها بقناتي كمان، الرابط رح لكم اياه بصندوق الوصف، او بتشوفوه على القناة كمان موجودة. هيك هلا بعد ما شايفين طلعناهم من البراد، صار فينا نطلع الشوكولا. بنحرر شوي الاطراف، بعدين بنضربهم هيك ضربة خفيفة بينزلوا لحالهم. هلا بدي اعطيهم هيك تلوينة خفيفة باللون الذهبي. هذا الذهبي دست محلول ب كحول او روح اللوز او اي شي بدكن اياه مادة تحلوها. هلا بدنا نزين. التزيين يكون دايما على ذوقكم. بحاول وزع مثل ما شايفين شغلة شغلة، يعني ما بحط كله سوا، لا بشوف وين بدي احط المكرون، بشوف وين بدي حتى ببلش اكيد بالقطعة الكبيرة، بعدين للقطعة الصغيرة. عم بحب اني اشرح لكم اكتر على التزيين حتى تعرفوا انا كيف بفكر، كيف مخي بالتزيين. فهلا انا ببلش بالقطعة الكبيرة، بوزع بعدين الفريز، بعدين بوزع بقية القصص التانية. بشوف مثلا انا هون مثلا الزاوية كترت موف، لا بدي اخلط مع زهري هيك يعني بهالشكل. وكمان بدي زينها بفراشات بورق الويفر. هالورق كمان بيتاكل، بيكونوا مطبوعين، بنقصهم وبنزين فيهم. وقبل ما يخلص الفيديو بحب اذكركم اكيد ما تنسوا تعملوا لي سبسكرايب، لايك وشير، اشتركوا بالقناة، وطبعا تشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك ويندي بيستري. وعنا جروب انا ودانيا على الفيسبوك، تشتركوا فيه، رح نعمل فيه مسابقات كتير حلوة. الجروب رابط الجروب اكيد بصندوق الوصف، كل الروابط تبع حتى دانيا موجودة بصندوق الوصف. لا تنسوا تدعمونا، هيك انتو بتشجعونا وبتخلونا نعملكم شغلات كتير حلوة. هلا رح خليكم تكملوا كيف زينت القالب تبعنا. وبنهاية الفيديو بحب اتشكركم على المتابعة.